يا فتح يا عليم يا رزاق يا كريم على الصبح اصبح الملك لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا متابعينا من كل مكان، معكم شيماء من قناة يوميات اسرة عصرية من داخل الحدث، من داخل الموقع. حبيت اصور لكم واوريكم على الطبيعة عشان يبقى في مصداقية، عشان في بنات بتقول انتي بتوضبي على نظافة. لا، هو انا سايبة كل حاجة، انا زي اي واحدة وعندي اولاد وبيبهدلوا الدنيا ومش عايزة اقول لكم يعني، فانا سايبة كل حاجة طبيعتها. طبعا دي غرفة السفرة زي ما تشوفي معايا هنا. طبعا الاولاد برضو بيجوا بيذاكروا هنا مثلا على الترابيزه، فزي ما انتم شايفين الشنط هتلاقوها منسابه زي ما هي، وهتلاقوا اللعب بتاعتهم مترميه وكل حاجه. وادي الدلسوار او البوفيه طبعا محطوط عليه كل حاجه، والنيش وكل حاجه مترميه. وهنا طبعا هنا الكمبيوترات بتاعتنا، هنا ترابيزه الكمبيوتر. خلاص. انا بس شلت الفرشه وشلت الستاير عشان تتغسل. دلوقتي بقى هبدأ معاكم. قلت حبيت اصور عشان يبقى فيه نشاط وحماس وتقوموا بقى من تحت البطانية. يلا يا عسل انت وهي، عشان تبدأي تنضفي. ما تقوليش بقى احنا في الشتاء والجو برد، لا، عشان هتحسي كده براحة وارتياح. زي ما وريتكم كده شكل الأوضة على الطبيعة، شكل الغرفة قبل ما اعمل فيها اي حاجة. هبتدي بقى اشتغل. لو عرفت اكمل واصور وانا بشتغل وانا بنضف يعني بوضب هصور. ما عرفتش هوريكم بقى الشكل النهائي بعد ما اخلص خالص. انا هفتح دلوقتي الشباك وباب البلكونه عشان طبعا الاوضه تتغير الهواء وتتشمس وتغير يعني الهواء اللي فيها. وهغير كمان هنا مفرش السفره، هغير هنا مفرش السفرة، وهلم بقى الكركبة دي كلها، هودي كل حاجة مكانها، وهلمع الخشب وكل حاجة، وهوريكم ان شاء الله الشكل النهائي. وهنا طبعا لتنظيف الأجهزة الكهربائية زي الكمبيوتر وغيره هستخدم هنا الباور. ده شكله ده حلو اوي في تنظيف الأجهزة. بوصله بالكهرباء وبشتغل بيه بنضف. وهنا كمان السلك كده. لميت كده هنا كل الاوراق والحاجات، وطلعت طبعا هنا الكراسي. هطلع كرسي بتاع السفره وهمسحه، وهمسح الارضيه، وبعد كده هنشوف مع بعض. وطبعا اي شخبطه على الحيطه او بقع هبتدي بالبخاخ. هنا انا كنت عملت الخلطه دي معاكم بتاعت خلطه الابواب والحيطان، الحوائط والابواب. هسيبلكوا الرابط في صندوق الوصف. كده بخ كده، وبجيب فوطه امسح بيها. ولو في اي شخبطه زي كده بتاعت قلم رصاص او قلم جاف الاولاد طبعا، بجيب معجون الاسنان وبمسح بيه. معجون الاسنان ده يا جماعه مفعوله سحري، بسم الله ما شاء الله. له استخدامات حلوه قوي اهو زي ما انتم شايفين. بصوا الشخبطه طلعت ازاي. كده انا مسحت هنا كده وخلصت. هنشفها بقى وهفرش وهوريكم الشكل النهائي. واخيرا خلصت. هنا شكل الاوضه بعد ما خلصتها. هنا ده الدلسوار او البوفيه بتاع السفرة. هي اوضه السفرة كانت جايه يعني متكامله، الترابيزه بالكراسي بالنيش بالدلسوار ده او البوفيه اهو زي ما انتم شايفين كده. هو طبعا بيبقى ازاز بس عشان ما اظهرش. هنا اهو بعد ما اتمسح. الكرتونه دي كانت، العلبه دي كانت فيها حاجه يعني استغلتها اجمع فيها المصاحف. هنا شهادة التقدير دي بتاعت ابني اياد، كان داخل مسابقة قرآن ب10 تجزأ. هو في سنة تانية ابتدائي دلوقتي. مهتمين يعني الحمد لله بحفظ القرآن. هو زجاج ازاز طبعا كله. وده شكله من تحت.
هو بيبقى ضخم يعني كبير لانه هو مكمل للنيش. النيش بيبقى صغير والدلسوار طبعا بتكملي فيه، بترص فيه طبعا الاركوبال والصيني والحاجات دي. طبعا لمعتهم. لو في اي حد عنده حل الخربشه اللي موجوده دي، لان ده قشره وقشرت هنا معايا. النجار لما جه قلت له عايزه اي حاجه مثلا اعملها، بيقول لي لا ده لازم اللي هو الاستورجي اللي بيدهن وكده توديها له، مش عارفه ايه، او يجوا حوار كده يعني. فانا بصراحه ما رضيتش، لو حد عنده حل سريع يعني يقول لي عليه في الكومنتات. وطبعا هنا الكراسي، انا رصه الكراسي هنا ورا. بصراحه احنا ما بنستخدمش السفره دي لا الاكل ولا حاجه. احنا عندنا بره صينيه او ترابيزه بناكل عليها على الطبليه يعني، ما بنستخدمهاش. هو ممكن هنا ابني بيذاكر عليها او الاولاد بيذاكروا عليها يعني، لو جه ضيوف او حاجه. ان احنا بصراحه ما بنستخدمهاش، هي ما بتبقاش عمليه موضوع السفره ده. لسه بقى هنا الستاير لما تنشف هركبها ان شاء الله. هي طبعا الترابيزه ب8 كراسي. اهو طبعا غيرت المفرش هنا، وده النيش ده شكله. هو زي ما قلت لكم هنا بيبقى حجمه صغير عشان بيبقى معاه الاسوار. طبعا كل الحاجات اللي بنجيبها بتتركن في النيش ومنستخدمهاش. كنت سامعه ان هم يلغوا موضوع النيش ده، معرفش الاشاعه دي حقيقي ولا لا. يا ريت والله، بياخد حاجات كتير وملهوش اي لازمه يعني، منستخدمهوش. انا زي ما قلت لكم بكمل في الاسوار. هنا الكراسي عشان انا طبعا عشان اوسع مكان الاوضه، فانا حاطاه كده راكنه الترابيزه اللي جوه عشان تسيب لي هنا مساحه، عشان تبقى سهل عليا. انا دايما من هواة ان انا ما بحبش احط حاجات كتير على السجاده، بتبقى سهل عليا بقى في الشيل والتنظيف. لاني انا لو حاطه بقى حاجه، وبعدين الاول كنا بحط الاول سجاده تحت اول ما دخلت يعني وكده كنت جايبه لها سجاده كبيره تحت السفره. بتبقى رخمه بقى بتتحط، بتبقى ما بعرفش اشيلها على طول. فبصراحه من ساعات بقى ما طلعت قالوا ده ما عادش موضه انها تنحط تحت السفره، فقلت بركه. ما عندش بحط، ما نقلتها هنا، ما نقلت السفره هنا، ما عندش بحط تحتها اي، مش بحط تحتها اي سجاد اساسا. الاوضه دي كانت اوضه اطفال. شايفين الباب كان عليه رسومات والحيطه كمان اهي. زي ما وريتكم قبل كده ان انا اساسا غيرت الغرف، يعني اوضه الاطفال وديتها في اوضه تانية اوسع. وان شاء الله برضو في تغييرات هتحصل هبقى اوريها لكم. زي ما قلت لكم قبل كده انا بحب اغير. وهنا دي طباعه ومكنه تصوير 2 في 1 يعني، جوزي بيستخدمها. هنا حاطينها كده على خشبه، خشبه مفتوحه كده مستغلين حاطين فيها برضو كتب. وعندنا كتب كتير في اماكن تانية، ربنا يسهل ان شاء الله بنعمل مكتبه عشان تلم لنا بقيه الكتب. وهنا طبعا الاجهزه بتاعتنا، جهاز الشاشه والكمبيوتر. هنا قعدتنا بقى، فمعظم قعدتنا هنا على الكمبيوتر. طبعا بنحمل الفيديوهات من هنا واحنا قاعدين. فاولادنا طبعا على طول معانا في الاوضه، فدي اكتر اوضه بتتبهدل معانا، اكتر اوضه بتتبهدل، لانها زي ما قلت لكم الاولاد بيجوا معانا على طول فيها ويقعد يذاكر هنا، والاولاد التانيين حوالينا بيبهدلوا. عايزه اقول لكم السائل ده جميل جدا في تنظيف الشاشات. اهو ده شكله، اسمه سكرين كلينر. احطه هنا كده عشان يبان اكتر. حلو قوي في تنظيف الشاشات. زي ما قلت لكم قعدتنا هنا بنجيب الكرسيين وبنقعد، وهنا حاطه لهم سله عشان بيرموا فيها. خلاص كده، يا رب فيديو النهارده يكون عجبكم. وبطلب منكم طلب في اخر الفيديو، الدعاء بظهر الغيب ليا. ده دعاء، ده طلب مني لكم، لكل حبايب قلبي اللي بيحبوني. يدعوا لي. انا مقدمه في مسابقه قران عشان التعيينات يعني وكده، التعيينات بالكليه بتاعتي. مقدمه مسابقه عشان اشتغل مدرسه يعني. فانا امتحنت، بس لسه بقى هو مش هحاسب امتحانات، ساعات بياخدوها كده ايه،
ساعات باخدوها بالواسطات، بياخدوها كده يعني مش بالحزب، بس انا الحمد لله يعني جاوبت، لسه النتيجه ما ظهرتش. فبطلب منكم ان انتوا تدعوا لي ربنا ينجحني ويوفقني ان شاء الله وانجح في المسابقه دي. كل حبايب قلبي اللي يحبوني طبعا الدعاء بظهر الغيب حلو جدا وبقى مستجاب. ادعوا لي ربنا يوفقني وينجحني يا رب. وده شكل النجفه دي انا كسرت منها حته وانا بنضفها، كنا جايبينها برضو اللون اللي هو الليموني او الزيتي يمشي مع الاوضه يعني، كنا جايبينها لون الدهانات برضو كده. انا اخر ما نزلت من عيالي طلعت اللعب فين لانهم بيبهدلوها دايما، رحت معبيها في شنطه ودي الحصان وفي جرار كده يعني في العاب كده معينه رحت مطلعاها فوق. الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.